كلنا ويا محافظة ديالى، بعقوبة قضاء المقدادية، كنا وياكم وداعتكم ولا نهار. شن؟ اويلي انعل دينهم للشيطي. اويلي لك سهراي راي راي اليوم لعيونكم محافظة ديالى، والله ماكو قد حقكم. وهاي قدامكم شموع يابا، تين، زيت، فاكهه، رمان، مان مان، محافظة ديالى وكربلاء المقدسة، وعنب، عنب، وتفاح، فاح فاح، والناس ولا دخلوا وندار يوم الشروق والنرجيله تفاحتين، ويبقى لك النعال على عمامتك وتاج راسك. لك اهل ديالى والعراقيين وصغير مصطلحاتي ابن ناردس لايك ما دي ويلي اجنح يا دجاج حجي. يبا حوحة حوحة، ودي يخافون الجزائر عن يراوينا. يبا يبا، وهاي السمكة باسم عباس وملابس الباس، أمه سحارة، أم عباس السحارة، واضرب عباس وايضا بدون الباص وصعده للباص، ويجي ايضا عليه يقول له لا وين المرياش؟ يبو عباس يا عباس، عباس يا عباس. وايضا قدم لي الهدية سمكة سموكه. احكي يا عباس، اسمها عبوسيه، اسمها عبوسيه، اسمها. يبو سيد عمود راح ينقتل نعيم قاسم امين عام لحزب الله حاليا. حلقة جديدة مع يوميات مبروك ابن ام ايوب وبنت ام ايوب، تاكلوا ومتوا. هسه شفت عمارتي لا بالنادي خرب، اقول لها تعاي هاي بتكرهني تموت من عندي. ايه قالت هسه خبر عليك البوليس هاي الشرطة اللي هذا شو مسوي لك يا بعمارتيه وبيش الراس، بعمار بيش الراس بعماره. تعاي وينك؟ وين تلعب رياضة؟ يابا ورياضة ريوم واحلى رياضة يعني، وفديتكم بالقلب خليتكم يا بس تمروا بالرياضة يا نساء يا رجال يا شابات يا شباب، ومختلط هنا طبعا يابا، وكذلك ايضا الصفح يابا، حركة مستقيمة واحد عيار يعني مصالحتي ويش الراس بقى. اويلي يا ابا صدام، وعليكم وعليكم الصدام والمحبة والاكرام. هسه ركبنا بالباص طبعا مال معوقين، ويوم من الايام اصير معوق. ايضا العباس قومي العواب قوم. Bitte? Telefonie gibt es nicht im Bus, bitte ausschalten. Also nur normal telefonieren, aber nicht Videotelefonieren, bitte. Warum? Deswegen Datenschutz, weil private Personen da sind und Na, mich. Nein, geht Nur. nicht, machst du bitte aus. Kannst du nur normal telefonieren und leise bitte, danke. شو هذا يقول لي طف الفيديو بهذا العنصري. ايه هذا شلون عنصري هذا؟ يقول طف الفيديو. طبعا هذا عنصري، شافني عباله اسود، انا شفارت عباله يهودي او اني يعني عربي او اسلامي. شو هاي؟